شوفوا هنا راح ندير الفخذ تاعي تاع الفخذ تاع اللحم، راح نحمره في الكوشة. هنا درت الثوم، فلفل كحل، هنا درت شوية طماطس، سكنجبير، شوية ملح، زعفران، درت جامبو، درت شوية كمون، فاح تاع الدجاج، فاح الاحمر، كزبر مرحي. الفاحات اللي عندكم تاع الشاورما تاع الاخر ديروا خاطرك لاه خاطرك راح يتحمر في الكوشة، يجي بنين يهبل. تحبي ديري حتى بالزبده صال، انا فضلت الزيت. تحبي ديري غير بالماء وحده، انا درت ماء، راح ندير ماء وزيت في زوج باه نخلط المكونات مليح باه هاد الفاحات اللي يدخلوني في الفخذ تاعي تاع اللحم. راح ندير هنا الماء، الحمد لله. بسم الله. هنا نخلط مكوناتي مليح. لا عندك شوية كزبر، انا كزبر نديرو من الاخر يعود قريب راح يطيب لي. نعاود له الدوزين، خلي شوية الدوزين من هذا باه كي يحمر لي يطيب لي مليح نولي نحمرو برك الخلط تاعي. شوف هنا قطعت الفخذ تاعي، شوف كيف قطعته، شوف قطعته من الداخل باه يطيب لي الفخذ تاعي من الداخل. دخلي الدوزين تاعك لداخل. صبروني سمحولي نحو المغرفة. وما يدخل الدوزين. اللي حابة ثاني يدخل هاد الدوزين تخليه يبات، دوزنيه وخليه يبات في الليل، غدوه صباح طاميه دخليه غير في الكوشة برك. تحبي تزيدي معاه البطاطا. راني ندخل الدوزين نحوس داخل يدخل باه يجيني مدوزن مليح. القاسم عطيني البلاطو هذا، راح ندخلو في البلاطو وبعدا يبقى لي غير كزبر ونعاود له الدوزين هذا. شوف كيف يدخل الدوزين، لازم تقسميه باه يدخل الدوزين من داخل، ها باه يدخل الدوزين ويطيب لك مليح.